السلام عليكم، وياكم كاظم مركز المهندس. اليوم عندنا هاي الدوج تشالنجر موديل 2010. طبعا السيارة سويتش مو بصمة، فعلنا لها خاصية تشغيل عن بعد. مثل ما تلاحظون راح تشتغل السيارة. طبعا برنامج فقط بدون اضافة اي جهاز او اي قطعة. وهذا الاطفاء مالتها. نعيد لكم التشغيل. اشتغل السيارة حاليا، راح افتحها. ندخل داخل السيارة، نفتح السويتش. طبعا صاحب السيارة كان عنده check engine ايضا مشتغل، لغينا له اياه بالبرمجة بسبب كودات المبخرة وحجر الصلنصة. كذلك برمجنا له مراوح. مثل ما تلاحظون هسه حرارة السيارة 95 وبنزول من بعد ما كانت توصل 104. كذلك فتحنا لها فصلة RPM مع تفعيل بوب كورن بسيط. طبعا واضح امامكم. كذلك فتحنا السرعة كانت مقفولة 183 وصلناها ل 240. حاليا كل الامور طيبة. تحياتي.